السلام عليكم، سيتو معكم عمو جمال درويش العربي، نوفمبر 2022 رجل. اول soir واجدين. الرجل اليوم جيت نعاونك وليت حداك معايا النبي. راح من الرجل، واش بيك هذا؟ واش بيك الرجل؟ جيت نعاونك في الله في سبيل الله، تقول لي ما تعاونيش. 33 سنة الجيران، نجي نعاونك تقول لي لا. مع الشيطان يا راجل، الشيطان يا راجل، حنا على وجه العشرة وجه مش هضرة هكا. والله ما يهضر الرجل. واش تنحي؟ واش تنحي؟ كسر لي سوا كاميرا. والله يا الرجل غير نقول لك حاجة تسلكها طول وعرض، هاني نقولها لك. كي حالة جينا نعاونوه لله في سبيل الله ولا يداق معايا خلاص. يعني خاطيك الرجل، يعني خاطيك اختيني تابرت. حنا وجه العشرة وجه 33 سنة وحنا عشرة جينا نعاونو فيك وليت تفهم عليا. معليش يا رجل معليش، هاو التاريخ واليوتيوب يشهد باللي وقت الشدة لقيتني غير انايا.